سي بن كيران راه ما كاينش اللي غيفهم قدي. السيد قال لكم غزة قبل تازه، غزة قبل تازه، واش فهمتي ولا لا؟ هذاك الشيء علاش قررت انا وجميع المغاربة ومنهم الزوجة ديالك ان حنا غادي نجمعوا لك ثمن التذكرة باش نصيفطوك لغزة. سير حرر لينا انت غزة وخلينا حنا مقابلين تازه. السي بن كيران رجل خلق للمهام الصعبة. شحال الرقم ديال ال passeport ديالك؟ ديال تازا قبل غزة. الحمار، الحمار، الحمار ديال اخر الزمان. يا بن كيران، يا بن كيران، حتى يكونوا المغاربة ما كيعرفوكش. بغى يبدا الحملة الانتخابية ديالو بدغدغه المشاعر المغاربة، قضية فلسطين وغزة بالخصوص. بن كيران غادي يتهجم على المغاربة وما غاديش يوقف هنا، غيسبهم ويعايرهم بالحمير. وهادشي كامل حيت بزاف ديال المغاربة بداو كيعيقوا كيفيقوا وعرفوا بان المغاربة اللي كانوا كيتضامنوا مع فلسطين وراضعين القضية الفلسطينية في بزوله ديال امهم، وفي المقابل بزاف ديال الفلسطينيين كيتضامنوا مع البوليساريو ضد في المغرب. واخر حاجة اللي داروا ما تسرطاتش المغاربة والشعب المغربي هي فاش تكرفسوا وتعداو على صوره الملك في باريس. فلسطينيين سبوا ملكنا وضربوه وطيحوا تصويرته الارض. ومن هنا فين تبدا القصة وتنتشر الهاشتاغ ديال تازا قبل غزة. الا جيتي للواقع والحقيقة والمنطق راه فعلا تازا قبل غزة. كيفاش بغيتيني نتضامن معاك ونتضامن مع قضيتك انت وانا قضيتي ما تضامنش معاها؟ وفي الحرب ديال السياسة والدبلوماسية كل كيضرب على العرام ديالو. اما السي بن كيران الا كنتي انت محروق على القضية الفلسطينية وعلى غزة وبقى فيك الحال ديال بصح، نوض تحزم وقطع الطيارة ومرحبا بك في غزة، دافع عليهم لك انت راجل. فتصوروا معايا هاد رئيس الحكومة السابق عبد الاله بن كيران، اخر لقاء اللي فاز فيه في الحزب ديالو بن كيران غادي يعرض على واحد من موريتانيا من اشد الاعداء ديال المملكة المغربية. هاد السياسي الموريتاني اللي عرض عليه بن كيران ما كيحملش المغرب وما كيعترفش بقضيه الصحراء المغربية. ملي انت السي بن كيران كتضامن مع غزة جات فين وفين في الشرق الاوسط، علاش ما تضامنش مع المغرب وقضية الصحراء المغربية؟ وعيطتي على واحد السياسي من موريتانيا ما كيعترفش بقضيتنا الام اللي هي قضية الصحراء. انا بعدا كمغربي كنقولها لك وكنعاودها، تازا قبل غزة، تازا قبل غزة. واي واحد ما فيش الخير وما تصرفش بالخير مع ملكنا وبلادنا ما عندنا ما نديرو به. والسي عبد الاله بن كيران المغاربة عاقوا فاقوا، ما بقيتوش تضحكوا عليهم وتدغدغوا المشاعر ديالهم بقضيه فلسطين وغزة. الا كنتي داير شي حمله انتخابية مبكرة فاضرب على راسك وبين البرنامج ديالك وشنو باغي دير للمغاربة. واخا راك دزتي قبل وشفنا شنو درتي، كاع الاصلاحات على ظهر الضعيف، حتى صندوق المقاصه حيدتيه. وفينكم جمعية الحقوقية وجمعية حقوق الانسان اللي في المغرب؟ علاش ما تنوضوش تدعيو عبد الاله بن كيران اللي سب المغاربة كاملين وقال عليهم حمير؟ اسيدي المغاربة شرف منك ورجال عليك، وباقي كنقولوها ونعاودوها، تازا قبل غزة.